مساء الخير، مساء الهنا والسعادة، كل سنة وانتم طيبين جميعًا، رمضان كريم. الفيديو ده متسجل من قبل رمضان بشوية. طبعًا دي تفريزات، أنا بافرّز مش لرمضان، أنا بافرّز للسنة كلها، يعني للموسم. الشتا بيبقى فيها خضار مش موجود في الصيف، أنا باحب الخضار ده. القلقاس أنا باحب آكله طول السنة، السبانخ، البسلة، الكرنب، على حسب إيه اللي موجود أنا باجيبه، وعلى حسب اللي باقي من مصروف بيتي أنا باجيبه. السنة كلها. أسبوع فاض كل مني سنة وأنتم 50 طيب. جنيه، والله ال50 جنيه نجيب إيه، 2 كيلو قلقاس، تمام حلو جدًا أجيب 2 كيلو قلقاس. وأنا مروّحة آخر اليوم بعد دروس مالي، لقيت واحدة بتبيع 2 كرنباية ب15 جنيه، قُلت لها: "لأ، أنا هاخد الواحدة دي ب5 جنيه." بالفعل أخدتها، ودي يعني حلوة أوي تكفّيني أنا ومالك وبابا، حلوين، إحنا 3 أفراد ويعني الأكل بتاعنا مش كتير أوي. يوم تاني فاض معايا 20 جنيه، السبانخ الكيلو ونُص ب10، ممتاز وحلو جدًا وجبتها وبرضه فرّزتها. تعالوا كده نقول بسم الله ونبتدي ونصلّي على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله، ونقول اللهم بارك. نشوف إيه اللي هنعمله في الفيديو ده، ونشوف بقى هنفرّز تفريزات وأم مالك بتفرّز التفريزات بتاعتها إزاي وتفضل معايا على طول وبتبقى زي العسل وزي السكر. بعد ما فرّغت الكرنباية بتاعتي عندي مَيّة مغلية حطّاها على البوتاجاز، غليت معايا، حطيت معلقة كبيرة من السكر وحبّة كمون لو عايزة، أنا ما حطيتش كمون بصراحة، حطيت سكر. وبعدين الكرنب اللي هيتشال في الفريزر يا دوبك بينزل في المَيّة السخنة يدبل، وبعدين على طول تاخديه تكوني مسيّبة مَيّة ساقعة على طول، حنفية، إحنا طبعًا في شتا فالمَيّة بتبقى ساقعة، فمش محتاجة تنزّلي في المَيّة السخنة وتطلّعي على طول في المَيّة الساقعة، تمام كده؟ حلو وجميل وزي الفل. وبعدين بتشيلي منه العروق والحاجات دي كلّها، وبتحطيه عندِك في الفريزر وما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك، بتطلّعيه بيبقى زي العسل. جبت كمان 2 كيلو بسلة عليهم نُص كيلو إيه، جزر، حلو وجميل وممتاز، أيوه الدنيا زي الفل معانا لحد دلوقتي وكل حاجة إيه، سهلة وجميلة. معايا المَيّة المغلية على البوتاجاز وهاحط فيها معلقة سكر. المكون اللي بيخلّي الحاجة معايا تبقى حلوة والبسلة تبقى خضرا، آآ البيكربوناتو. البيكربوناتو يا جماعة بتخلّي البسلة خضرا معايا وجميلة. أول حاجة باحط معلقتين من السكر، وبعدين أسيب البسلة أي خضار بس باسيبه يقلب قلبة واحدة، يغلي يا دوبك يغلي بس غلوة واحدة، أدي بُصّوا المَيّة بتغلي إزاي، هانزّل البسلة هوب هتلاقي المَيّة ما بتغليش، هاستنى أول ما تقلب البسلة، وبعدين هانزل بالخضار بتاعي، حلو أوي وجميل جدًا. وهو بيقلب هاحط البيكربوناتو، عندِك كربوناتو يا ست الكل حطي، ما عندكيش خلاص كفاية السكر برضه مادة حفظ، بس يعني البيكربوناتو بتخلّي الحاجة خضرا بزيادة وتخلّيها جميلة. تمام ما فيش مشاكل، هنسيبها تغلي معانا الغلوة بتاعتها الجميلة، هتبصوا أمّا تيجي تغلي هتبصوا تلاقوا البسلة ابتدت خلاص البسلة فوق والجزر قاعد لنا تحت، ما فيش أي مشاكل، أهي بتغلي من الجناب يا دوبك غلوة واحدة بس يا جماعة. وبعدين آخدها كذلك أصفّيها وأحط على طول المَيّة الساقعة. الدنيا سهلة وجميلة جدًا وما شاء الله. بصوا البيكربوناتو معايا فار كده وخلّى البسلة صحصحت معايا وبقت حلوة أكتر وأكتر والخضار بتاعها ظهر. أنا باحب أحط بيكربوناتو في الخضار اللي أنا باجففه بيخلّيه حلو وجميل جدًا. بسم الله ما شاء الله، معايا التفريزات دي معايا والله بتقعد طول السنة، اللهم بارك ما شاء الله جميلة جدًا وممتازة. بُصّي البسلة بتبقى حلوة وجميلة جدًا، تعملي شوية رز بالبسلة، شوية تورلي، طبخة بسلة، طواجن بسلة، بُصّوا بتبقى حلوة وجميلة جدًا ومغذية جدًا للأطفال. تمام كده، تمام والدنيا زي الفل. نخرج من البسلة نروح على فين؟ نروح على السبانخ. طبعًا رُحت على السبانخ، أنا كنت جايبة السبانخ شِلت منها الورق الوحش كلّه، وغسلتها نقعتها في المَيّة لحد ما نزّلت ترابها، بتبقى مليانة تراب كتير جدًا يا جماعة، خدوا بالكم من النقطة دي. وحطيت عليها ربطتين من الكزبرة وبس كده تمام. في ناس بتحط كزبرة وفي ناس بتحط كزبرة وشبت، اللي أنتِ عايزاه حطيه. بس كده تمام معايا جدًا. غسلتها وبعد ما غسلتها وقطعتها شطفتها تاني. حطيت برضه المكون بتاعي اللي هي السكر والبيكربونات. هنا البيكربونات ما اعرفش ما فرِتش ليه، بس ما فيش مشاكل. بصوا بقى هنا دي السبانخ والله العظيم أنا سِبتها تتصفى خالص لتاني يوم، بصوا ولا شكلها اتغيّر ولا أي حاجة، لونها أخضر وزي الفل لمّا نزّلت مَيّتها كلها، لإن أنا باحب أعمل بيها جلاش بالسبانخ، صينية سبانخ بتبقى حلوة، سبانخ باللحمة المفرومة، حلة سبانخ كده أهو مسبِّكة باللحمة الضاني بتبقى زي العسل، تمام وحلو كده والدنيا كويسة معانا وما فيش أي مشاكل. باستنى لمّا الخضار طبعًا أنا بادلق عليه مَيّة ساقعة واسيبه لحد ما يبرد خالص، وبعدين
ابتدي اعبيه في اكياس واحتفظ بيه في الفريزر وما بيغيرش ولا طعم بيغير ولا اي حاجه. والله الطريقه دي انا ماشيه بيها سنين وسنين. الطريقه دي يعني انا اتعلمتها من امي، الله يديها الصحه يا رب ويشفيها ويعافيها ويشفي كل مريض. نروح فين بقى؟ نروح على البطل بتاعنا اللي طلع عيني وعورني في ايدي وبهدلني اخر بهدله. وانا بصراحه عماله اقول ايه ده، انا ايدي بتوجعني، صباعي ده بيوجعني من ايه؟ اتاري من كتر ما هو يعني متعب قوي. انا اول مره يحصل معايا الكلام ده والله يا جماعه. ما علينا، طبعا لو وصلتي لحد هنا في الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب طبعا، وتعليقاتكم الجميله اللي بتسعدني. يا رب يسعد قلوبكم يا رب ويرزقكم سعاده الدارين يا رب، وكمان يحقق كل واحد يا رب اللي بيتمناه. يلا بقى نروح نشوف هنعمل ايه. جبنا القلقاس وقشرناه وقطعته مكعبات، المكعبات اللي انت عايزاها، الحجم اللي يناسب ليكي. قطعتي القلقاس والدنيا حلوة وجميلة. طبعا بقى القلقاس في ناس كتير يا جماعة بتشيله زي ما هو، تمسحه وتشيله زي ما هو في الفريزر. بصراحة انا ماشية على طريقة واحدة وقاعدة بس، ان انا بدي اي حاجة غلوة. ليه؟ اما بطلعها من الفريزر ما بتاخدش معايا اي سوا وما بتغلبنيش، وبيبقى كمان الطعم بتاعها مش مغير ولا مجلدة. بصوا انا كل شوية بشتركلكوا من صباعي، صباع اسماعيل في واوا. المهم يعني بصوا، حطيته في مية دافية وكل شوية امسكه اصفي المية واقعد ادعك فيه بحيث ان هو ينزل اي حاجة فيه. وبعدين حطيته في مية مغلية نفس اللي انا عملته مع البسلة. مع اول غلوة هبتدي اشيله برضو واضيف عليه مية ساقعة. طبعا اللي بيشوف الفيديوهات يا جماعة يعني والله العظيم انا ما بنزلش فيديو الا لما بكون واثقه فيه مليون في الميه، واكون الحاجه دي انا مجرباها وعاملاها وبتعامل مع قناتي بما يرضي الله. اي وصفه بجربها لقناه تانية وتطلع معايا الوصفه يعني ما ينفعش ان انا اعملها تاني في فيديو، انا ما بقدمهاش. بصوا التفريزات دي انا بعملها من سنين وما شاء الله اللهم بارك، والله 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 يا جماعه يعني ما بتأثرش معايا في أي حاجة، دايما مشرفاني ودايما لما بروح عند أي حد أنا بعمل له التفريزات دي. الحاجة اللي أنا بعملها في بيتي أنا بقدمها لكم على القناة بكل سهولة، وإن هي حرام الحاجة غالية دلوقتي ما ينفعش إن أنا أقدم لكم غير صدقة. أنا معتمدة في قناتي على المصداقية، والحاجة الحلوة أنا بقول عليها حلوة، والحاجة الوحشة وجبتها حتى أنا بقول عليها وحشة. دلوقتي بقى أنا استنيت لما معايا القلقاس برد خالص وعملت إيه؟ حطيته في كيس الكمية اللي أنا محتاجاها، الحاجة اللي أنا هاكلها وعلى قدي أنا، ما بمليش أكياس كبيرة وخلاص، أو باحط حبة صغيرة علشان ألم مشاهدات ولا أي حاجة. أنا الكمية دي تكفيني لأن أنا باحب الطبخة تقعد عندي يوم واحد بس. لو حد جاي لي أو أي ضيف جاي أنا بازود، أنا عارفة نوع القلقاس واطلّع منه كيسين. بصوا ما شاء الله اللهم بارك. هنا أنا فرّزت معاكم السبانخ، فرّزت الطماطم والبسلة والقلقاس. فيديوهات تانية أنا مفرّزة كمان الكرنباية ب5 جنيه. فيديوهات تانية والله أنا مفرّزة البتنجان. البتنجان كنت مفرّزاه الكيلو ب12 جنيه، دلوقتي البتنجان في رمضان ب35 جنيه وب40 جنيه. شُفتوا إن الحاجات دي بتنفعنا؟ أتمنى لو شُفتوا معايا الفيديو لحد دلوقتي ما تنسوش في لايك وسبسكرايب وشير وتعليقاتكم الجميلة الحلوة، وربنا يرزقني ويرزقكم باستجابة دعواتنا. أشوفكم في فيديو جديد ومع السلامة.